أبدأ معاكم الحلقة الثالثة باستعراض موضوع غاية في الأهمية، محبب للنفوس في بداياته وقد يكدر خاطر البعض في نهايته، اللي هو موضوع الزواج. وسنبدأ بحول الله ببعض السوالف حوالين الخطبة باعتبارها من مقدمات الزواج، وماهية المشاكل اللي هي ممكن أن تصار بين الخاطبين، البعض منهم طبعا، إيه هي الحلول القانونية لتلك المشاكل، وده في ضوء القانون الكويتي والقانون المصري. وسأفرد جزء خاص بموقف المشرع الكويتي في المشرع العراقي في هذا الموضوع، وده بناء على طلب بعض الأصدقاء من العراق. ثم سنعرض للزواج، هنبدأ بتعريفه وحكمته وأركانه وشروط صحته وانعقاده، وسنرجئ باقي الموضوعات لحلقات أخرى من سوالف. أبدأ معاكم في موضوع الخطبة. المشرع الكويتي تناول الخطبة في المواد من 2 ل 7 من قانون الأحوال الشخصية. أنا هنا بحاول بقدر الإمكان أن أنا أتناولها بشيء من الإيضاح والتفصيل، وهنفرد الموضوع ده الخطبة في النقاط الآتية. أولا تعريف الخطبة. الخطبة بكسر الخاء هي التماس التزويج، وتتم بالاتفاق على حصول الزواج فيما بعد. يبقى الخطبة تعتبر من مقدمات الزواج أو من مقدمات عقد الزواج. المفترض أن هو بيتروى فيها الخاطبان قبل أن يقدموا على هذا العقد الخطير. طيب، هل الخطبة تعتبر ركن من أركان العقد الزواج أو شرط من شروطه؟ هنا المتفق عليه ان الخطبة ليست ركنا من أركان عقد الزواج وليست شرطا من شروطه، فلو تم عقد زواج بدون خطبة كان العقد صحيحا لا تشوبه شائب. طيب، احنا في مصر عندنا في بنقرا الفاتحة أو قراية الفاتحة زي ما بيقول بعد قبول الخطبة. القصد من قراية الفاتحة هو تأكيد قبول الخطبة والتيمم بقراءة الفاتحة على أساس إن ربنا يتمم على الزوجين بخير. طيب، ولا تعتبر قراءة الفاتحة شرطا لصحة الخطبة. طيب، بيصاب موضوع اللي هي رؤية الخاطب للمخطوب. طبعا إن الزواج باعتباره عقد من العقود الخطيرة في حياة الإنسان، لأن موضوعه هو الإنسان نفسه، الهدف بتاعه هو الحياة السعيدة الدائمة بين الزوجين، وبالإضافة إلى النسل الذي يبقي النور. ولذلك فقد أجازت الشريعة الإسلامية رؤية الخاطب للمخطوبة قبل الخطبة. فعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه خطب امرأة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أنظرت إليها؟ قال لا. فقال عليه السلام: انظر إليها فإنه أحرى أن يقدم بينهم، أي أن يصلح وتكون به الألفة والوفاء. طيب، أنظر لإيه؟ اختلف الفقهاء فيما يباح النظر إليه من المخطوبة بين موسع وبين مضيق. جمهور الفقهاء متفقين على أنه يجوز للخاطب النظر إلى الوجه والكفين، لأنه يستدل بالنظر إلى الوجه على الجمال أو الدمامة وخفة الروح، وإلى الكفين دليل على خصوبة البدن أو عدمها وحال الجسم من النحافة أو الامتلاء. طيب، والجميع الفقهاء متفقين على أن الخلوة محرمة شرعا بين الخاطبين، ده باتفاق كل الفقهاء. طب، هل تعتبر الخطبة ملزمة؟ زي ما قلنا أن الخطبة هي تمهيد لعقد الزواج وليست ركنا من أركان، فهي مجرد وعد بعقد زواج، وعلى ذلك فإنه يجوز لأي من الخاطبين العدول عن الخطبة في أي وقت دون مسؤولية عليه، وأيا كان سبب العدول، ولو كان العدول بدون
مبرر. والمشرع الكويتي قد أجاز في المادة الثالثة من قانون الأحوال الشخصية ده، وهو ما يسير عليه أيضا قضاء النقد المصري. طيب هنتكلم دلوقتي عن هدايا الخطبة. طبعا هدايا الخطبة هي اللي ما يقدمه كل من الخاطب أو المخطوبة إلى الآخر إبان فترة الخطوبة بقصد التودد والتآلف والمحبة وتأكيد الصلة الجديدة. طيب بيسور التساؤل هنا بالنسبة للشبكة، هل تعتبر الشبكة من هدايا الخطبة؟ الأصل المتفق عليه إن الشبكة من هدايا الخطبة ولا تكون جزءا من المهر ولا تأخذ حكم إلا في حالتين. الحالة الأولانية إن هو أن يتفق عليها مع المهر. الحالة الثانية أن يجري العرف على اعتبارها من المهر. والعرف في مصر في أغلب المحافظات إن هو اعتبار الشبكة جزء من المهر. ودار الإفتاء المصرية أفتت بأن المقرر شرعا أن الخطبة ليست عقدا ولا زواجا ولا يترتب عليها شيء من آثار العقد، والشبكة التي تقدم للمخطوبة قد جرى العرف باعتبارها جزءا من المهر، وقد جرينا في الإفتاء على هذا، وما دامت الشبكة قد اعتبرت عرفا جزءا من المهر فإنها تأخذ حكم. وديت الفتوى صدرت في الطلب رقم 31 لسنة 1970. طيب أحكام العدول عن الخطبة ورد الهدايا. طبعا المواد من 4 ل 7 من قانون الأحوال الشخصية الكويتي تعرض لحالات العدول عن الخطبة ولأحكام رد المهر أو الهدايا على النحو التالي. حالة العدول عن سداد المهر أو جزء منه: إذا عدل أحد الخاطبين عن الخطبة فللخاطب أن يسترد المهر الذي أداه أو قيمته يوم قبضه إن تعذر رد عينه. يعني أنا النهاردة طبعا موضوع الفلوس النهاردة لو أنا قدمت جزء من المهر أو المهر كامل مبلغ نقدي فهو متيسر رد عينه أو متيسر رد لأنه دي يعتبر من المثليات. طيب أداء قيمته إذا مثلا أنا قدمت مثلا جزء مثلا من شبكة بمقدار معين، الذهب مثلا سعر الجرام كذا، قدمت 10 جرام ذهب 20 جرام ذهب، فهنا في الحالة ديت لو ما قدرش إن هو ترد الشبكة نفس الشبكة اللي أنا قدمتها فهنا بترد قيمتها. طب في حال اشترت المخطوبة جهازا بمقدار المهر أو جزء منه فلها الخيار به. يعني أنا لو اديتها مثلا مبلغ وهي اشترت اشترت أغراض مثلا للجهاز، فهي بين خيارين: يا إما إن هي تعيد المهر اللي اندفع وتستبقي الحاجات اللي اشتريتها، أو تسليمه ما يساويه من الجهاز